تاعها طافي. ساعتين كاش حاجة. لا، كاين. بديتي؟ واه، بديت. نعاود نلبس ال gris، ال bordeaux، نختم ولا ال noir ولا باش خاطر راهم كاينين noir بزاف. نقطعو لي ال live. نشوف. لا، تعلمي ديري live، ديري normal ولا ندير normal؟ Normal ما يهدرش، ما يقولكش. مساء النور، مساء الانوار متتبعين صفحة بوتيك ملاك. كي راكم البنات؟ كي راكم دايرين؟ J'espère que vous allez bien، j'espère راكم لاباس. محبين بوتيك ملاك، اليوم سلعه في الشبوبي والهبوبي. السلام عليكم، السلام، مساء الحب لاحلى حبيبه. شكرا سلادالين، ربي يخليك حبيبتي. مساء النور يا احبابي، ربي يخليكم ليا. السلام عليكم اختي ملاك. وعليكم الف سلام عميراتي. كي راكم les filles؟ كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا مجموعين كما العادة والعوايد. بارطاجوا لي ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. اليوم موديلات تحفة، موديلات من اروع ما يكون، موديلات تركيه اصلية 100%، يعني حاجة اروع كما راكم تعرفوا، كما ولفتكم بوتيك ملاك. سلام السومه تحفة. شكرا البنات. هذا الموديل اللي دار ضجه في بوتيك ملاك اتوفر اليوم بالوان جديدة، الوان باهيه، الوان حاجة شابه شابه شابه. المرة اللي فاتت وفرتها لكم في الاخضر وتمشى وكمل، وسقسيتوني عليه وقلتوا لي اسماء وين راه الموديل هذا؟ قلت لكم طار في السماء. وين بلاصة تبيعي حبيبتي؟ وهران، دار البيضاء، وخدمه التوصيل المتوفرة على 58 ولاية. مرحبا بالجميع. البنات شوفوا لي هذا الموديل شباب بزاف، classe بزاف. شوفوا les strass في اليدين كيفاش جايين. هذا في ال bleu، ال bleu تاعه تحفة. هذه فيديو باش ما نكثرش. البنات غادي نبو خفيف، ندير لكم اليوم live خفيف. راني غير سكتو، راني كروبو ديري فاضي. الاولى ديري لي فوطه ثاني. الله يبارك، خرجت عليك. شكرا ام ايمن، ربي يخليك عميراتي. يلا البنات بارطاجوا لي اليوم ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. البنات وين راكم؟ اين انتم؟ الحاضر يعلم الغائب. بوتيك ملاك اليوم جابت لكم موديلات سوبر. شوفوا الموديل هذا كيفاش جاي، لون شباب في ال bleu turquoise، حاجة classe classe classe. راني جبت لكم فيه ال vert، فيه البوردو، فيه le gris تاعه، فيه le noir، فيه les couleurs top de top. حياة حياة، اهلين حبيبتي، اهلين بيك حبيبتي، على العين والراس ما شاء الله. شكرا الهواريه، هواريه صحراوي، سلام حبيبه ربي يحفظك. شكرا رؤية ابتهال، ربي يخليك، شباب بزاف. شكرا عميراتي. نلبس لكم la deuxième couleur تاعها ونرجع. البنات la deuxième couleur في ال gris souris. شوفوا le gris تاعها جاية classe classe، شابه بزاف. انا كم تعرفوني كي تعجبني حاجة يعني ويكونوا فيها les couleurs اللي باهيين راني نوفرهم لكم. البنات شوفوا le gris تاعها تاني شابه بالبزاف. رانا هنا ملاك جاتك تهبل تهبل، ربي يحفظك. شكرا ربي يخليك حبيبتي. بريكيتين وين جاي المحل اختي؟ انا تاني جاتك شابه، قولي لنا على ال prix حبيبتي. الاسعار في الخاص، فايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة. شوفوا le gris تاعها جاية شابه. شوفوا le gris، اليوم موديلات تحفة البنات، بارطاجوا لهم ال live. الو ربي يعينك ملوكه. شكرا هشام، هشام ربي يخليك. واش بيه ال signal حبيبتي؟ ال signal اصحاب الاعداء النجاح كاين 48 البنات جايين. شوفوا البنات هذه تبدا من 40 ل 46، بصح جايين واسعين، يعني لبسوا ال 48 البنات، يعني جاي انا 40. شوفوا كيف راهي جايتني، راهي جايتني مليحة، كلشي fort. شكرا حبيبتي ربي يخليك. اسمح حبيبتي انتي les classes اللي تلبسيه يجيك روعه قلب غالب. شكرا ام هاجر ربي يخليك، انتي تهبلي ربي يحفظك. انا جهاد، شكرا ربي يخليك. شوفوا البنات le gris souris تاعها شابه بزاف كيما راكم تشوفوا، حاجة classe de classe. غادي نلبس لكم لون اخر من هذا الموديل او نرجع البنات. شوفوا كيما راكم تشوفوا. اسمع من فضلك ديري لنا بدعية برومو 500 او اقل تاع شتا هذا عام برعاية حبيبتي ان شاء الله. حبيبتي سلام حبيبه ملك سلعه طوب. ايوا ايوا كي تقول لك شوفي دوك الحرب توقع. ايوا البنات البوردو، البنات البوردو اللون الخلاب الساحر البنات. شوفوا البوردو البنات، اللون الملكي عيطوا له ياك، اللون الملكي الحب ولا الملكي البنات، كل واحد وكيفاش يسميه البنات. شوفوا هذا الموديل فيه 5 الوان، 5 الوان جبتهم formidables، يعني شابين البنات. شوفوا البنات الله يبارك ما شاء الله. ام امين من ورقله، مرحبا بك ام امين من ورقله، هذه جاتك تهبل. خوله ماهي ربي يخليك ما شاء الله جاتك يهبل. شكرا عميراتي. شوفوا الموديل يا نوضي حبيبتي. اسماء دوك تقولنا اسماء اللي قالك يجي داير rose rose. حبيبتي وين بلاصة اختي؟ حبيبتي الاسعار البلاصة وهران دار البيضاء، وخدمه التوصيل متوفرة على 58 ولاية. باقي ما ناش لبس الناس فيديو عليها. يدي كبيرة تعرفي وحده. السلام، ورينا موديلات يكونوا شابين بصلاطه كبيرة. حبيبتي هادو بال 40 لل 46 طوب سلعه. تحياتي من اضرار بوتيك ملاك والعالمية، ربي يخليك حبيبتي. تحية ناس اضرار ما شاء الله عليكم، الله يبارك جاتك يهبل. شكرا البنات الله يخليكم. الصفحة تاعي متعرضه لل signal، اصحاب اداء النجاح يعني ما خلاوش اللي يخدموا حاجة كما يقول لك. المهم البنات شوفوا البوردو تاعها مليح، شوفوا كي مزيان. السومه دمتي لنا شمعة تضيء لنا ال live، ربي يخليك حياة حياة بوجودكم ال live ينور. راني بارطاجيت حبيبتي. شكرا الهواري المخلوفي، ربي يخليك حبيبتي، شكرا ليك وشكرا على دوك النيو. شوفوا البنات مانيش ناسيتكم، راني شوية عيانه وشوية مريضه كما راكم تشوفوني، mais غادي هذه السيمانة ان شاء الله ندير لكم مسابقة ال partage. تحية من فرنسا حبيبتي، شكرا الهواري مخلوفي، ربي يخليك ومرحبا بالجاليه الفرنسية ما شاء الله تهبلي السوم. شكرا ام امين. شوفوا البنات نلبس لكم ال quatrième couleur ونرجع. ما طلعليش، ماش طالع بلي دايرة لا. خش بالك ما راكيش دايرة abonnée لا. كيفاش ماني دايرة abonnée؟ Mais déjà. هاكي شوفي noir، يا noir. هادي noir ولا هي noir؟ البنات، ملك الالوان لون الاسود البنات، le noir و l'histoire البنات، كما يقول لك le noir و l'histoire. كيما راكم تشوفوا اللون الاسود البنات، يعني لون فخامه، اناقه، يعني même les défauts اللي في المراة ما يبينهاش، les dos d'âne تاعها يخزنهم. قصها شوية تاع راهي تقطع ال live. ال signal. ال signal. مسكينه تخيل les cœurs، les j'aime. البنات ديروا ال j'aime، ديروا les cœurs البنات، ما تخلوش ال signal يهزمنا. الاسود يليق بك، شكرا حبيبتي تهبل، شكرا عمري. سيد الالوان وانت ملكه الاناقة، شكرا حبيبتي ربي يخليك. واو روعه خوله ما هي، ربي يخليك حبيبتي. يلا البنات بارطاجوا لي ال live، يلا البنات ما تخلوش ال live يهود، يعني جمجموا البنات، جمجموا جمجموا جمجموا. الهمه والشان عند بوتيك ملاك، كحلو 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 كحلو. عندكم بداية كيما تاعي. واخيرا اللون اللي المرة الاولى جبناه ودار ضجه في بوتيك ملاك وعاود توفر وجا لي موراه. شوفوا البنات هذا الموديل في ال vert والناس au vert. سلام اختي البنات، شوفوا لي هذا ال vert والناس au vert، اللي يبغى يكون au vert يلبس ال vert ياك، واللي يبغي يدير les histoires يلبس ال noir. يعني اللي كل واحد قلب قطع rose وال rouge qui bouge البنات، قلب rose rose. شوفوا البنات، يلا البنات ما تخلوش ال live يهود اصحاب ال signal. ما قلت لك نبغي ال rose، ال rose والبزوس. يا ديري لي الحب انايا ولكن ما خلتش ندير الحب وخلي لك البزوس. ما شاء الله نبغي نشري كل يوم، تجيبي لنا جديد، حيرتينا اختي. انا كل يوم عندي جديد، كل يوم. اللي يبغي الحطه تلقاها في المحطة بوتيك ملاك والعالمية. شكرا شكرا حبيبتي. روحي روحي تليفونك انا عاود. البنات وين راكم؟ اين انتم؟ منورة ال live السومه، ربي يحفظك. ام اي امين ربي يخليك حبيبتي، بوجودك ال live منور. شحال هذا الموديل؟ ام زكريا الاسعار في الخاص، فايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة. ما تروحوش بعيد، نبتو موديل اخر من موديلات بوتيك ملاك. وين ولاو؟ مين احسن انا؟ لا عليكم. عليكم السلام. ديري معاكم. راكي معايا؟ نسقسيك هادي شحال هيا لك مرة فاطمة، سقسي فاطمة. بزاف مليون ولا 700. هذيك هادو 22 2 مليون 250. مليون و700 فيها les tailles. OK، هي صح، هاتي. مرحبا. واه عندك bébé تاع عامو تاع شحال شحال رسمي؟ كيما سميتي. هيا صح، هذاك نسقسي. ما كاينش. صحيتي. مرحبا بك. هادو هما الحصانات الشابين اللي درتهم، هادو هما. كاينين. كاينين. واه كاين les motifs اللي شابين على هيا بقى شويه صبر. حلو العشرة ولا 8؟ هيا بقى ان شاء الله. مرحبا. صحيتي. فاطمة، فاطمة. جايين. صايرة راحت. البنات، موديل تحفة من موديلات بوتيك ملاك، موديل جديد، موديل classe، شباب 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 حتى صايب وين؟ حتى تكمل، ما عندهاش حدود البنات. يا درا بوتيك ملاك شي يجيب لكم، يا درا يا درا بوتيك ملاك وجنود الخفاء اللي معاها في تركيا، يا درا dédicace ليك حبيبتي، يا درا يا درا. انا مشاركة في ال live من ورقله، مرحبا بك حبيبتي ناس ورقله، يعطيكم الصحه. شوفوا البنات السينما تاع الحيط، يا درا البنات، هذا sortie خرجه مناسبة ياك كلشي البنات. شوفوا البنات يا درا يا درا. انا عطيتهم الماء والسكر. اليوم بعد شنو ندير لهم؟ يجي يشرب. انا غير كرسي لهم كطاجين. حنا ما عليش نشربوا الماء والسكر، هو يجي يشرب. سربي لهم كطاجين. البنات شوفوا لي هذا الموديل، والله تحفة تحفة تحفه، يعني شته ب la cam، شته في الفوطو، بصح كي جا عندي ولبسته داري عقلي. شوفوا البنات ما غاديش تلقوه ailleurs، ان شاء الله تلقوه في بوتيك ملاك، الا اللي يديروا les captures ويدوه. كاين توصيل للبويراويه حبيبتي، كاين توصيل ل 58 ولايه، ديروا توصيل اميره الوحدة نديروا ل 58 ولايه. مرحبا بكم البنات، بعتوا في الخاص فايبر واتساب ميسنجر على الموديل اللي عجبكم ونبعثوا لكم. شوفوا البنات وراك صحيح، اي صح، سقمي لي هذاك الاخر راني عليها. قلت لك الصور. هي ديري لي صحيح. اي جيب لي من الصور. عندك بورصة زرقاء تفايت. شي بورصة هادي واش تعيب؟ هيا bye. هيا ان شاء الله. صح كاين ملاءات ملاك، oui حبيبتي كاين ملاءات، جبت موديلات شابين تاع ملاءات، انتظروني ودوك تشوفوا les modèles. جا عليك شكرا. موديل الشباب، موديل تحفة، موديل classe البنات. شوفوا الموديل هذا كما راكم تشوفوا، حاجة شابه فيه الالوان. هذا الموديل لا يجي موديل يجي هكا جاي بال léopard البنات كما راكم تشوفوا، جاي بزاف علينا ملاك عورتينا. شفتوهم البنات شحال هذه البنات. الاسعار في الخاص فايبر واتساب ميسنجر صفحة. شوفوا الموديل هذا تحفة تحفة البنات تحفة، الله يبارك. انا من المعجب رؤيا ابتهال، مرحبا بك حبيبتي. وين المحل؟ وهران حبيبتي، دار البيضاء البنات، وفرة ل 58 ولاية حبيبتي. اللي راني لابساتو في الخاص فايبر واتساب ميسنجر صفحة ونرد عليكم كما راكم تشوفوني. يا درا عجبكم الموديل اللي راني لابساته البنات الزين الغالي. شكرا منى صالحي، ربي يخليك حبيبتي. ماما عرفتك منى صالحي، dédicace ليك حبيبتي، صحباتنا ياك منى صالحي. خصنا ملايات تاع خارجه شابين. حبيبتي كاين، غادي نلبس لكم ملايات. كمنت كي راكي حبيبتي، هادي شحال ما دخلتيش في ال live معانا. المهم البنات ديري لي فوطو. عاودي لي فوطو. ركبتي راهي هكا. في الميسنجر كاع ما تردوش، في الواتساب دايرة اسم حبيبتي. ال numéro téléphone 07 74 21 41 11. دخليه في التليفون تاعك، سجلي بوتيك ملاك ولا سجلي اسماء ولا وعيطينا، رانا نردو حبيبتي. غدوه فاطمة مساء العسل والسكر من لوكا. شكرا راها فنور. صاي قعدي وحده تقعد هبطي الميسنجر. فاطمة وراي. فاطمة جاب لي ريوسي وقيله. انا شدي ليه ملاك. واو. السلام عليكم. سلام كرك. وراي وراي. فاطمة الهيه و والله معليش لكم محمد. ده ما كان. تتعلق. يا ماما يا ماما يا ماما يا ماما يا ماما، كيما قالت لك جدتي حيه. البنات شوفوا لي هذا الموديل، موديل رائع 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 رائع. شوفوا لي هذا الموديل، سينما تاع الحيط البنات مع قطيفة الهواء. خلينا نشوفوا هادي شراهم يهضروا. شوفوا البنات راني كروبه ورقبتي كتلتني. تحفة تحفة، عورتينا والله. شكرا السومه طبت. حبيبتي محمد مجده، بعتي لي في الخاص وبعتي لي الموديل تاع ال manteau اللي حبيتيه ونجيبه لك. تحفة وانتي احلى حبيبتي، نحبك. كمنت شكرا، يحبك ربي حبيبتي. واه شباب بزاف جاك روعه حبيبتي، شكرا. ديرين شوفوا البنات الموديل هذا حاجة واو البنات. signal signal اعداء ال signal البنات، الله يخليكم. ال signal الصفحة تاعي متعرضه لل signal، ما خلاوش كاع ال live يطلع، راه يطلع ويهود البنات. الله يخليكم بارطاجوا لي ال live le maximum. اميرتنا شكرا. رزان حبيبتي، ريحتي شوية عمري؟ الحمد لله سيري، راني عادة الحمد لله، خير من اللي كنت. مازال عاودتي تشوفي. الله يبارك عمري، تحفة. شكرا شكرا. وين المحل من فضلك حبيبتي؟ المحل وهران دار البيضاء، وخدمه التوصيل متوفرة ل 58 ولاية. فاطمة كنت دخلتي بارطاجيتي لهم، حطيت لهم numéro téléphone، les deux numéros ديري لهم وهران دار البيضاء. يا هذا البنات. سلعه تهبل، الله يبارك. شكرا عبد الغفور. كما راكم تشوفوا، سلام السومه، والله نبغيك، ربي هو اللي. شكرا بسمه، بسمه قبولاتي، عشنا وشفنا، الله يبارك، شباب طب وانت اروع. شكرا حبيبتي لك، عشنا وشفنا، ربي يخليك حبيبتي. البنات هذا classe بزاف، حاجة كاين اللي يبغوا حاجة simple وشابه، فيها les tailles، oui فيها les tailles حبيبتي. طيب خرجي من يديك وما رحنا. هذا بالجفه بالقمح. البنات شوفوا لي هذا الموديل، واه هذا فيها البنات، هذا الموديل متوفر في البيجامه ومتوفر في البدعية. شوفوا الموديل هذا روعه البنات، وحاجه السعر من فضلك. شوفوا البنات، شوفوا الخدمة، دوري غاية، شوفوا الخدمة. شوفوا البنات كما راكم تشوفوا البنات، يروح ورينا لينا البيجامه حبيبتي، دوك نلبس لكم البيجامه. شوفوا الموديل هذا في البدعية البنات، وفيه le pyjama تاعه تجي طويلة. جبت لكم بيجامه en même temps بدعية البنات، صحاب العرايسات كاين اللي تبغي تخرج معاها بدعية وبيجامه. شوفوا درت لكم كاع الحلول، الله يبارك. هذا وين لحقت كلشي شباب. جيجي سوسو سوسو مرحبا بك حبيبتي، واو واو ربي يبارك. شكرا ام ايمن، حياة شكرا ما شاء الله، شكرا. سلام استوم، الله يبارك. فاطمة جوجو ربي يخليك حبيبتي. البنات هذا الموديل متوفر في البدعية ومتوفر في البيجامه. ديري فوطو هكا. زومي الظهر. ال signal راه داير حاله. oui حبيبتي ال signal، بالتوفيق الزينة. شكرا حبيبتي، ما تخلوش ال signal. اعداء النجاح راهم باغيين يطيحوني البنات، ما راهمش باغييني نطلع البنات، راهم ميتين. مانيش عارفه راني نتحسب، مانيش عارفه اش راه باغي يقول فمي. كلش top. شكرا البنات، هذا classe de classe de classe. البنات البنات البنات، وين راكم وين راكم وين راكم؟ اقعدوا يعني اقعدوا اقعدوا معايا، مازال تشوفوا موديلات شابه، موديلات اروع، موديلات classe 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 بزاف. كي راكم البنات اللي دخلوا معايا؟ نقول لكم كي راكم؟ ça va؟ راكم غاية؟ يعني وحده قالت لي كي راك؟ ça va الحمد لله. البنات شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل غادي ندير عليه dédicace لوحده حبيبتي في تركيا. عندي بزاف حبيباتي في تركيا، بصح هذه dédicace لوحده خصيصا ليها، الفاطمة من غليزان. نقول لك فاطمة حبيبتي، ربي يخليك وبارك الله فيك. عندي histoire مع هذا الموديل. البنات موديل الشباب، فاطمة dédicace ليك حبيبتي، صحاب غليزان ربي يخليكم، يخليكم ليا bien sûr. وما ننساش dédicace لساره حبيبتي تاني معاها وزهرة زهورتي، وفوق راسنا مريومه حبيبتي صاحبه القلوب، صاحبه القلب الكبير، dédicace ليك حبيبتي. موديل اروع موديل من يكون البنات. هذا الموديل راه غادي يدخل même le bleu تاعه، le bleu rose تاعه. شغل الشحن راه يجي دفعات، راكم تعرفوا الشحن فيه شوية problème، راه يجي دفعات، mais ال noir تاعه fort fort fort. dédicace لسهام، مرام مرام، dédicace سمسومه، ما شاء الله ديما منورة حبيبتي، شكرا ربي يخليك. شوفوا البنات، شوفوا الموديل، les versages تاعه، شوفوا كيفاش جاي. ما بانتش. عاودي عاوديها. شوفي ما تقمتيش. مسحي الكاميرا. عاودي، لا ديريها لي. ملاك العالمية، الله يحفظك ويبعد عليك العين واعداء الناجح. الالاء الرحمن، شكرا. معليش ديريها لي normal هكا كيما كنت. لا خصني نبينها هاك. البنات هذا classe classe classe، شوفوا classe بزاف. شوفوا le versage تاعه كيفاش تجي les deux côtés، وتجي هنايا le signe تاع ال versage يجي طالع à côté. البنات حاجة غير تم خفيفة. فطومه حبيبتي الله يبارك يبارك فيك حبيبتي، شكرا. المهم البنات نلبس لكم تهبلي، ربي يبارك، شكرا حبيبتي ربي يخليك. 5:05 كحلو كحلو تاعي impossible. شيء يليق لهم يليق لهم يليق لهم يليق لهم يليق لهم. تركيا كاع يضربوها قنت بقنت. قالت لك سينا راكم روطه تحياتي انتي وليتوني. قالت لك قولي لهم كحلو كحلو يا الغيارين وكبروا شوية من ال signal، راكم retard. تحيا انتي بوتيك مالك. خالد خالد ربي يخليك حبيبتي. البنات شوفوا لي هذا الموديل، موديل ما على روحها باينة. هذا هو. هايلة، قلت لكم منال. عندك توصيل للصحراء؟ oui حبيبتي، عندي توصيل. موديلات روعه تاخذ العقل وانت زدتيها روعه. شكرا اميره الوحده، ربي يخليك حبيبتي. non ماشي اميره الوحده، اميره الكل وستي الكل. البنات شوفوا لي هذا الموديل في ال visage. هذه اللي حبه. كبير عليك. شوفوا. هذا لا هذا. شوفوا البنات، شوفوا البنات، واه صح، شفت بزاف بصح انت الاولى fort، الله يبارك. فاطمة جوجو، ربي يخليك حبيبتي. تبيعي الجملة اختي؟ ما شاء الله حبيبتي، عندي موديلات بالجمله، عندي موديلات اللي نجيبهم غير des clientes تاعي اللي يعرفوا لهم. شوفوا البنات هذا الموديل، هذا الموديل راه متوفر في البوردو، روعه يا الزينه. مريم البتول، شكرا حبيبتي، شرفتي ال live حبيبتي يا الزينه. واه ديري هكا، ديري حطي في la page، ديري ايموجي ولا ديري بسم الله. خاطر كنت قلبه الفيديو باش نصورك شي شابه ما تضحكي شوية. تشوفي هكا. راكي تهبلي ما شاء الله، الله يبارك. السوم، شكرا ام جيهان صغير. لا عبد قلبي قلبي عندي ومن بعد نديرو هذاك. ايه صح. شتي تليفونك ماله؟ ما يعرفش ولا كيتدار كي ما يبغيش. بداتها. معليش. الله يبارك، درتي الحجامة بالصحه، شكرا. كلشي شوف. حبيباتي درت السومه، دمتي الافضل ودائما متربعه على العرش الاناقة والجبل. قلبي اللهم بارك، سمعتك طوب. شكرا اولادي، سر سعادتي، ربي يخليك. الحمد لله، هذيك هي السمعة اللي رانا نطلعوا بها ونخدموا عليها. اسماء كل موديل نقول هذا جيبيني من بعد نسي فيه. كاع موديل ده حبه حبه. شوفوا البنات موديل شباب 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 صراحة، حتى المهبلني عجبني مانيش باغا نقلعه. كيف شوفوا فيه البوردو مازال ما دخلوا، كاين الالوان normalement تاعه. شوفي محلاهم، شكرا. شوفوا فيه هذه الحلة البنات strass، même هو style روعه. شحال هذا الموديل حبيبتي؟ الاسعار في الخاص، فايبر، واتساب، ميسنجر، الصفحة. هذا الموديل اليوم توفر ان شاء الله، مازال les couleurs تاعه يعاودوا يتوفروا من جديد. يا روحي نلبس لكم هذا deuxième couleur تاعه. يا درا البنات البوردو تاعها، شوفوا الفوغيغ البنات، الحنان الحنان البنات. ها يطلع كاع 300 يعاود هاود. شوفوا البنات في la couleur ال bordeaux، جبت لكم les couleurs غير السم، les couleurs غير تاع ترنفنو البنات، تاع ال réveillon البنات، راس العام. من دروك بديتو توجدوا له مع اسمه. انا نبغي دروك نوجد. باقي والو، صاي 2024. صاي ما باقي والو. فيديو. غادي تعني يكون عندك الفاس ولا الحاجة تلعبها وحدها. كلشي زعما تلبس في كل. فين شو d'origine بني. شوفوا البنات فيها عندك الذوق شباب. شكرا سيدرا، سيدرا قبلاتي لك حبيبتي. شوفوا البوردو تاعها شابه شابه، يعني موديل كي تلبسوه نبغي انا نجيب لكم nouveau modèle، نبغي نجيب لكم حاجة كي تلبسوها ما يقعدش كاع وهران ولا كاع دزاير مطلص، يعني كي تلبسيها حبه. نبغي هكا حبه قريدات، ما نبغيش نجيب انا ال quantité باش كاع نلبس كما يقول لك سلعه طوب مولاتها cute. ربي يخليك حياة حياة. نلبس لكم ديري لي فوتو تشوفي خفيف. هيا شات نلبس فيهم هاد البيجامات. كيف تخدموا هنا؟ كاينه حبه ماما كاين صح، مشيت على ال promotion. لا صافي غادي تلبسهم تاع السلعة جديدة. يا انا شري حبه. كاين شانيل. ايوا كاين شفتهم. ماما كاين 5 حبات. شوفوا البنات هذا ال modèle nouveau modèle. شوفوا موديل كيفاش شباب شباب بزاف البنات. دمتي لنا فاطمة فاطمة تاع غليزان، واللي الفريق اللي معاها فيه في محل سيراس بامبوليتا. dédicace ليك فاطمة، dédicace اصحاب غليزان، ربي يخليك. شوفوا البنات هذا الموديل. يا فاطمة شوفي، يلا يلا عطيني انا ندير حاجة. شنو ندير؟ يا درا البنات les modèles تاع اليوم كيفاش جاوكم؟ قنابل ولا صاروخات ولا؟ شكرا البداية. ايوا يا درا سلعة اليوم، قالك سلعة اليوم ماشي كل يوم. تهبلي محلاها. شكرا حبيبتي. شوفوا البنات، اللي بغيتو الموديل اللي بغيتو ديروا capture وبعثوا لي في الخاص، فايبر، واتساب، ميسنجر، صفحة، و répondi عليكم حبوباتي اميراتي كاع شا عندي. هذه شابه شابه، عرايسات قنابل. ايوا نسيتيهم. لا غادي تمشي. واش من طاقة تقبل الله صلاة الجميع من مزيدا من الأجر والمغفرة والثواب. البنات شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل classe de classe de classe. ما نزيدلهش هذا هنا هو نخليه يعبر على روحه وانتم تأملوا. شوفوا كيفاش جاي هذا، حطه هذا classe، هذا اللي يعرفوا له، هذا غير اللي تعرف له. هذه يعني قطعه نادرة صحيح. هنا ونقول لكم الى اللقاء. الى اللقاء بس الباقي. هذيك تكون راحة يعني نفيس. هذه كل شيء، هذه كاينه اللي تخرج بيها وحدها. اسمع هذه ندير فيها 5 تاع الفيديو 10 تاع les photos. ايوا نجم راني كيما نوال. ديروا ال j'aime، ديروا ال j'aime. ربي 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 ربي. الاسود فخامة وانت مولات الفخامة. شكرا يعطيك الصحة، شكرا. كاين توصيل، كاين توصيل 58 ولاية. زيدي قربي هكا باش يشوفوا ال زيدي هكا. كاين توصيل حبيبتي، كاين توصيل. الله تليفوني راي ربي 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 كي يدير لك. ما شاء الله انت راكي عسل وسلعه كامل تهبل. شوفي شوفي مسكين انا ما كانش عندي صحابي الصباح داوني التليفون ما نزيد. شوفوا البنات هذا الموديل قماش قطيفة. oui حبيبتي جاي قطيفة وجاي. شوفوا قطيفة كي ما عنديش، ما نعرفش لا غالب، حاجة كي تكون جديدة ما نعرف لهاش. المهم البنات غادي نلبس لكم قماش قطيفة. oui حبيبتي قطيفة. البنات غادي نلبس لكم ملاءات. عطيني تشوفي نلبس لهم ملاءات شابين. غدوه ان شاء الله ندير لكم نهار live spécial للبيجامه. شوفي غادي نعطيك هادي. واه عطيني تشوفي هذيك وحده راهي مع وحده. اي هادو زوج غير عليهم انا. سي ماركة. واه عطيني البنات غادي نلبس لكم ملاءات موديلات جديدة. شوفوهم وندير لكم نهار spécial لل قلعي لي هادي. جاي في grand، شوفي جاي في grand تاعي. واه نقول لهم الدار البيضاء. افراح واه. موديلات فخامة وانت موديلات فخامة. شكرا. هادي حاجي و باش نشوف. شوفوا البنات ملاءة فخمة، ملاءة classe de classe de classe. شوفوا هادي واه غادي noir. شوفوا البنات هادي بال doré البنات كما راكم تشوفوا le doré تاعها. شوفوا عطاني الحزام باش نتحزم. Toujours ملاءات من عند خونا وحبيبنا عرفان. تحياتي ليك عرفان من هذا المنبر، نقول لك راك واو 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 في الملاءات. Toujours الملاءات، انا نوري les marques normal. La marque فير من عند خونا عرفان، dédicace ليك الاخ عرفان من قلب بوتيك ملاك. واه واه. شوفوا الملاءات تاوعه تاع تركيا، حاجة classe، حاجة روعه، حاجة واو، حاجة fort، يعني بدون مجاملة وبدون شوفوا البنات اللي تبغي الملاءه، حاجة classe، حاجة هاي كما راكم تشوفوا. هاني وريت لكم الماركه، اللي تبغي تروح تدي عليه تدي عليه، ما عليش، هاني مسامحتكم دنيا واخره. غير جيبوا، غير عاندوني، غير خلوني tranquille. انا رقبتي راني غير خلوني tranquille، رقبتي ما عرفت لا من عند ربي ولا من عند العديان. هاني قلت لكم لا لا يروحوا عنده، هدو راه ليكم. شوفوا البنات الملاءه شابه شابه، نكبروا قلبنا. شوفوا البنات هذه ال noir بال doré وكاين le noir بال noir البنات. علاش غير واحد. Bonsoir عزيزي، bonsoir. طلع عندك ال live، طلع اي. كي دائما هكا من نبغيو نشورو ديالهم القعده. شوفوا البنات le noir تاعها، ال noir بال noir. جبت لكم le noir بال doré، محبين اللون الاسود وعشاق اللون الاسود. كاين اللي يقول لك noir بال noir، يعني ton sur ton. شوفوا البنات noir بال noir كما راكم تشوفوا. اللي سقسيتوني على الملاءات، هملوا الملاءات راني وفرتهم لكم، موديلات شابه، ملاءات من الجودة الرفيعيه، يعني حاجة classe de classe. راكم تعرفوني البنات، انا نجيب يعني موديل حصري، ما نجيبش ما نخدمش حاجة قديمه، يعني نجيب les modèles جدد، يعني اللي يدخلوا يتوفروا في المحل. الاسود فخامة والله، لا ماشي لا فخامة، ملك الالوان، ملك الالوان. ان شاء الله باقي باقي هذه، باقي هذه وهاتيك. صاي هادو صاي صاي غادي ندير لهم spécial لل ما جبتش دوك نخلعهم بروموتر كي داير. واه سلاولي سلاولي والله العظيم. البنات شوفوا لي هذه ثاني، هذه لا حسيتوا في ال live اللي فات درت لكم يعني بدعية ملاءة لبستها لكم، قادرين تزيدوا ديروا معاها هذه. شوفوا البنات، شوفوا يا درا، عطوني غير رايكم. يا درا يا درا يا درا عندك انا كيشوفها نقول هذه هي. يا درا قاعد تسكنك راح منها. ست من الله حيه وسعي، انا نقول لك ما قلت لكش حيه حيه. شوفوا البنات هذه البنات غادي تتوفر في le noir normalement. صح هكا جات شابه بال vert جات شابه يعني، و le noir تاعها ثاني جا شباب. غادي تتوفر باللون الاسود، يعني الموديلات راهم يدخلوا لي دفعات، يعني c'est pour ça. شوفوا البنات يا درا يا درا البنات يا درا. نعم قالت لي واحد الاخت هنا بدون ذكر الاسامي، قالت لك انا كاشيت لك طب دي طب. شوفوا البنات، شوف ما صورتكش يعني شادو هادو ساهلين نتصور بهم غير في المرآة. مرآتي يا مرآتي اين انت؟ بصح البارح اللي قصتهم داهم. شوف البارح قصت زوج، اليوم ثاني وحده تحفة. شكرا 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 كنا هكا شكرا شكرا. ياك ما نسيتيش؟ واش ما نسيتش حبيبتي؟ سيهام حبيبتي، لا راكي في ال live معايا، راني les modèles تاعك راهم جاو، وان شاء الله غدوه ندير لك ال colis ونبعثه لك. سيهام ازاد من بجايه. هاي باقي هذه، هاي حزامها ورا. حاول فيها. لكن العرق البارد راه يجري معاه. البنات والله لا اليوم راني مريضه وعيانه وما بغيتش ندخلكم بال live وما بغيتش ندخلكم ب les modèles اللي توفروا في المحل. نبغي الموديل كي يكون نبارطاجيه معاكم على طول، كما يقول لك المصري من يكون على طول. البنات مازال كاينين les modèles دخلوا، ما غاديش نقدر نلبسهم لكم، الوقت راه. شوف هذه classe. شوفوا البنات كي دايرة هذه، هذه وحدها. هذه تحسبي روحك راكي ساندريلا. انا تكون عندي déjà هذه صاي قلت لك عندي بيجاما. قلت لك عندي بيجاما ما تخافيش روحك. شوفوا البنات هذا الموديل، ربي يشافيك حبيبتي. شكرا حبيبتي. دروك وحده قالت ربي يشافيك مازال. شوفوا البنات هذا الملاءه تحفة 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 صراحة. شوفي عندها صباح شابين. شكرا سلطانة سلطاني. شوف شوفوا البنات، يا درا يا درا اليوم غسكتي، اليوم هذه كاع اللي درت. ربي يشافيك ان شاء الله. شكرا حبيبتي ربي يخليك. البنات نقول لكم شكرا لكم، شكرا على المتابعة، شكرا على الاصغاء، ربي يدوم هناكم ويدوم هنانا. البنات ان شاء الله les modèles تاع نهار اليوم يكونوا حوايج ما شاء الله. شكرا، حوايج تاع نهار اليوم يكونوا عجبوكم، موديلات روعه، موديلات تحفة. مازال كاين les modèles في المحل ان شاء الله غدا باذن الله نديروا موديلات بيجاما وكاين des modèles. البنات ترقبوا ال live غدا ان شاء الله، ما على باليش قيسات، بصح كاين موديلات جديدة وكاين موديلات اللي دخلوا ما قديتش. كاين les pyjamas اليوم دخلوا بصح ما نقدرش نديرهم دروك، لا غالب والله راني essayé ت ندير لكم le maximum تاع les modèles اللي راني نوريهم لكم، بصح غدوه ان شاء الله موديلات ثاني شابه بيجامات نخلطوا شوية. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. شكرا لكم، شكرا على الاصغاء، بارك الله فيكم محبيني 58 ولاية. دمتم في رعاية الله وحفظه. انتي غزاله عجبتيني، شكرا. المهم البنات bye bye، مع السلامة، bonne nuit.